السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس؟ وحشناكم سيدي من l'aventure تاع قدير كريستال وهران، ما عاودش هضرت معاكم. كي راكم؟ لاباس؟ كيف الاصدقاء؟ انتم بخير؟ اليوم راني مجمع عند الشاطئ، جيت مقديل حتى الكريستل، عندي واحد 10 كيلومتر ولا خص تقدم حتى لعند دفله. ما شاء الله، بحر راه شباب. توضيت، صليت، الماء بارد. ها راني انا بحال زوتي الدراجة، راني مخيم هنا، راني مجمع، راني مخيم ان شاء الله. هذا la tente تاعي راه من هيه، نرقد شوية هنايا، ندور شوية، نبني الاخر الخيمة تاعي، نخدم عشايا. راني هنايا الصباح ان شاء الله نوض نقلع نروح. والله ما شاء الله، ها راني مريح، راني كنت ناكل، ها كنت ناكل ها gâteau traditionnel تاع الدار. هاي هذا غير، ايوا الحمد لله. هاي البحر تبارك الله، شوف كيفاش راه، شوفوا الدعوة كي راهي دايرة، راهي ما شاء الله. هاي الدراجة تاعي مسكينه، هاي لا كي نقولوا لها عطوها اسم، يعني بعد يخمموا في اسم وقولوه لي، يرسلوه لي في commentaire تحت. ربي يحفظكم جماعة، الله يحفظكم، ما نطولش عليكم. هذا هو اللي كاين، انا في الشاطئ، رانا مجمعين وخلاص، هذا اللي كاين، ما كاينش حاجة جديدة. يعني نطلع من بعد في الطريق ندير لكم، اذا بانت لي بان نخيمش بالك نروح، بالك نروح، واخا تمشي بعيدة ما تعجبنيش دعوه ولا دوك ندور في راسي، نروح ان شاء الله للدار. الا قدرت الطريق راني نقول لكم. صحيح يا جماعة، الله يحفظكم، شكرا، بارك الله فيكم، دعمونا دعمونا، فرجونا، شاركونا، بارك الله فيكم.